اذا نواصلوا ان شاء الله الدرس ديالنا. دابا غادي نديروا البراتيك على الثوب ان شاء الله. تفاتينا خدينا الدروس الماضيه، خدينا المقاسات على المانكان، ودابا والدرس الاخر درنا فيه كتابه في السبوره الاسماء ديال الاماكن اللي اننا كنحتاجو فيها، كنحتاجو ناخذ لهم العبار. من بعد ما خدينا القياسات وعرفنا شحال عندنا فيهم، دابا غادي نجي ندير البراتيك. اول حاجه غنديرها هو خط الكتاف. عندي الكتاف، العبار ديال الكتاف كنقسمو على جوج. كمثال هنا هاد السيده عندها 22 سنتيم. الكتاف قسمناهم على جوج وعطاونا 22 سنتيم. كنحيدو فيها 8 سنتيم ديال التكويره ديال العنق. هذا اللي بقى كيكون ديال الكتاف. بالنسبه لهاد التكويره ديال العنق كنهبطو بجوج سنتيم، ونوضعو النقطه ديالنا ونهزو المسطره باش نديرو هاد التكويره هادي بهاد الطريقه. كننزلو من النقطه ديال خط الكتاف، كننزلو ب4 سنتيم هنا، ونوضع النقطه ديالي باش نواصل هاد النقطه مع الاخرى باش نرسم الكتاف ديالي. من بعد ما درت التكويره ديال العنق ونسطر، يا اما بالمسطره يا اما بالسنتيم. انا غندير بالمسطره صغيره بالنسبه للكتاف. من بعد ما حطيت خط الكتاف، دابا غير خصني الخط ديال الصدر. الخط ديال الصدر كنا قلنا كناخذوه من النقطه اللي كتلاقى بين الرقبه والكتف. هاد النقطه هذه من هنا كنحط السنتيم ديالي، ونهبط بالعبار اللي لقيت السيده العلو الارتفاع ديال الصدر. ارتفاع ديال الصدر ونوضع شحال عندها في هذاك الارتفاع. هاد السيده هذه عندها دابا 25، غادي نحط عندها 26 عفوا. غادي نحط النقطه ديالي ونجي باش نحط العبار ديال الصدر ديالي. هاد السيده هذه عندها 28 سنتيم زائد 1 سنتيم ديال الخياطه، هي 29 سنتيم. ونحط النقطه ديالي ونجي ندير عاوتاني الخط ديال الحزام. من بعد ما رسمنا خط الكتاف وخط الصدر ووضعنا لهم العبارات ديالهم، دابا غنجيو نوضعوا الخط ديال الحزام. قلنا كنحطوه السيده من هاد النقطه، نفس النقطه اللي حطينا فيها السنتيم باش بغينا ناخذوا الخط ديال الصدر، ونحطوا السنتيم ديالنا في هاد النقطه ونعبروا شحال عند السيده. دابا انا هاد السيده هذه غنحط ليها العبار ديال العلو، الخط ديال العلو ديال الحزام، ولكن هي قالت لي بغات الفستان يكون هابط على، حيت غادي يكون عندها لاستيك في الحزام، وبغات الفستان يكون هابط شويه على داك لاستيك كيغطيه. نتمنى تكونوا فهمتوني. اذا انا غنحط العبار ديال ارتفاع الحزام ونزيد عليه 4 سنتيم حيت بغاتو يكون مغطي مزيان. الا بغيتيه يكون غير شويه مغطي، غير شويه، كديري 2 سنتيم ولا 3 سنتيم. ونحط العبار ديالي هنا. عاد نجي نشوف شحال عندي في العبار الدوره ديال الصدر هنا ديال الحزام عفوا.
قلنا كناخدو غير الربع ديالها. بالنسبه للصدر كناخدو الربع، بالنسبه للحزام كناخدو الربع، الارداف لا، الارداف كناخدو العبار الذره كامله. دابا نشوفو حنا الحزام، حطينا نحط السنتيم ديالي بهذه الطريقه هذه. السيده عندها درت 30 سنتيم على حساب لاستيك باش يتجمع، حيت غادي يتجمع باقي. المهم فاش حطيت العبار ديالي غادي نجي دابا نحط العلو ديال ارتفاع الحوض. هنا 60 سنتيم، 60 سنتيم. غنجي نحط العبار ديالي، نحط العبار ديالي من هنا حتى هنا. عندي كاينه هنا 33 سنتيم، 33 سنتيم. من بعد ما حطيت الارتفاع ديال الحوض غادي نجي دابا نحط الارتفاع ديال بالنسبه لهذا الارتفاعات بعدا. باش كتذكير الفايت اللي ذكرته في الدرس الاخر. هاد الارتفاعات علاش انا كناخذ العبار ديال الارتفاع ديال الصدر ولا ديال الحزام ولا ديال الحوض، باش نعرف فين غادي نحط العبار ديالي. مثلا انا هاني خديت دابا الدوره ديال الصدر اولا الربع ديال الصدر، خديت العبار للسيده وخديت الحزام وخديت الارتفاع ديال الحوض. ولكن فاش غادي نجي دابا انا نكتب باش نفصل، ما غاديش نعرف انا فين غادي نحط هذا العبار هذا، واش غادي نحطو في اسمو ما غاديش نكون مضبوط. لذا كنشد الارتفاع ديال الصدر باش نحط فيه داك العبار اللي انا خديته، وناخذ الارتفاع ديال الحزام ونحط فيه العبار ديال السيده اللي خديت ليها، وناخذ الارتفاع ديال الحوض وكذلك ونحط فيه ونوضع عليه العبار اللي خديت للسيده ديال الحوض. المهم احنا حطينا العبار ديال الحوض، غادي نجي دابا نواصل هاد النقاط هاد النقاط. نحط بعدا اسمو ديالي، نحط الطول عندها متر و38 نحطها ليها نطراسي ونخلي السنتيم ديالي هنا، ونمشي حتى الوسعيه اللي بغيت انا هذا درت فيه 50 سنتيم، حيت بغيت الفستان يكون مفضفض شويه. درت فيه 50 سنتيم في الجلايل، 50 سنتيم في الجلايل. غادي نجي نخلي السنتيم ديالي من بعد ما خديت الطول ديالي هنا، ونخلي السنتيم في هاد النقطه هذه، ونزيد باش ندير الدوره ديالي هذيك 3 سنتيم باش كنطلعوا هنا نديرها انا بلا ما نكون درت تسمر حتى الاخر من نقطع الثوب ديالي عاد نجي ندير هذيك 3 سنتيم. انا كنحط الطول ديالي ونبقى ندور بالسنتيم هكا باش نقاد الدوره ديالي 38، ونحط في البلاصه اللي حطيت فيها 50 سنتيم حتى هي 38، وندور بيديا هكا، نترصي بيديا، اولا الا ما قدرتش بيديا كنترصي بهاد المسطره هذه كتسهل عليا الامر. بالنسبه للمبتدئات راه مزيان ليهم هاد المسطرات كيسهلوا عليهم الخدمه. المهم حطيت دابا النقاط ديالي، غادي نهز هاد المسطره عاوتاني ونواصل النقطه ديال السداد مع النقطه ديال الحزام باش يكون عندي ايفازي. كنديرها غير بهذا ولا كنديرها بسمو بيديا، ولكن من الاحسن بهاد المسطره حيت كيكون العبار مضبوط وزوين هكا بياسه زوينه. من بعد ما درت ترصيت غادي نجي نحط المسطره اللي طويله اولا السنتيم. انا كنستعمل غالبا هاد السنتيم، عندي ديك المسطره الطويله اللي كنستعمل غالبا هاد السنتيم، ونترصي خط مستقيم من النقطه ديال الحزام حتى وندوز على النقطه ديال الحوض، ومن بعد نمشي للنقطه ديال
ديال الجليل، فين انتهى الطول ديال الفستان ديالي، اونطراسي خط مستقيم. هنا غنكون ساليت الفستان ديالي. غادي نرجع للتركيز ديالي. التركيز ديالي من بعد ما حطيت الكتاف، حطيت دورة العنق وحطيت السداد، غادي تبقى ليا هاد الدوره. هذه هي اللي كتجي شي شويه صعيبه للاخوات، ولكن الا كتستعملي هاد المسطره غادي تجيك سهله. هاد المسطره هذه تحطيها فوق هاد النقطه ديال السداد مع النقطه ديال الكتاف، وتقاديها بهذه الطريقه هذه، بهذه الطريقه اونطراسي. بالنسبه لي انا في الفساتين كندخل شي شويه في حيت الوراء ماشي هو الامام. من بعد ما ترصيت الوراء كنجي كندخل في الامام بواحد سنتيم. بالنسبه للفستان كندخل بواحد سنتيم اونطراسي، بلا ما ندير ديك العمليه ديال انني نقسم هذا التركيز. هاد المسطره كتساعدني، كتسهل عليا الامر. بالنسبه للمبتدئات مزيانه ليهم. اذا من بعد ما ساليت كتبقى ليا درت التكويره ديال الخلف. منين كنقطع بالمقص كنجي انا تنطرسي، كنكون طرسيت الامام باش ما لا تلفي وتجي وتقطعي كلشي بخطرات، يكون الخلف بحال الامام كنخليه حتى الاخر كنطرسيه من كنكون كنفصل، ولكن ما كنقطعوش حتى كنفصل الامام على الوراء. نفصل الثوب ديال الامام على الوراء باش ما نوقعش في الغلط. في الاول كنقطع غير التكويره، كنجمعهم بجوج، كنجمع الامام والوراء بتقطيعه وحده ديال العبار ديال الوراء اللي حطيت. اما الامام حتى كنفصلهم ان شاء الله عاد باش كنقطعهم. بالنسبه للتكويره ديال الامام، هذا الفستان هذا اللي ما كيتيرش كنهبط ب10 سنتيم، وبالنسبه للثوب اللي كيتير كتهبطي غير 8، حيت هذاك راه كيتجبد كيتيرا، كتهبطي غير بسمو. المهم كنهبط هنا ب10 سنتيم، 10 سنتيم، وندير التكويره ديالي بهذا المسطره عاوتاني. ها هي انا ترصيتها. دابا غادي يبقاو لينا الكتاف، الكمام غادي نقطع الثوب هو الاول عاد باش نفصل الكمام ديالي. راه تشاط ليا الثوب حيت الثوب راه نيتو على 4، نسيت ما ذكرتو في الاول، راه كانت نيت الثوب على 4، وكنحيد فيه كندير 50 سنتيم في العرض ديال الثوب، وكتبقى ليا هذا الثوب هذا اللي تشاط ليا هنا كندير فيه الكمام ديالي. دابا غادي نقطع ان شاء الله. بسم الله. بالنسبه للثوب راه تنحط يديا على الثوب، اولا الاخوات المبتدئات تنصحها دير هاد الفنيت هاد الفنيت كيسهل عليك قطعي الثوب باش يكون العبار هو هذا. انا ما كنستعملش هاد الفنيت حيت الثوب صافي ولفتو دابا ولا كيجيني ساهل. ما هداك كتقطعي في الموديلات وفي التوابات صافي راه يديك كتولف صافي. حتى العبارات سبحان الله العظيم راه حتى ملي كتحطي هاد النقط هادو بلا ما تحطي العبار. نقطع ديالي بشويه عليا دابا انا فيه باش دير التقطيعه ديالي. خصك
نكثر شويه العبار. اذا هانا ساليت من التقطاع. دابا غادي نحيد هاد الفنيت هادو نحطهم بلاصتهم، ونجي لهاد الامام هذا. هاد الامام هذا كنحيدو حيت باقي تابعه الخدمه، باقي لينا فيه هاد التكويره هادي ديال العنق ديال الامام. غادي نجي نقطعها، نحفر هاد التقويره ديالها. نجمع الثوب ديالي. نحطو جانبا ونجي دابا للكمام. هاد الثوب هذا كنطويه على 4 بحالو بحال الاخر باش يخرجوا ليا جوج يدين خطره بلا ما نترسك ولا يد برده، وندير خدمه اللي تسربيني دغيا وفي نفس الوقت مزيانه تربحي بها الوقت. انت تكون عندك الخدمه راه يعني خاصك ديري الخدمه اللي غادي دغيا تسربيك. دابا حنا غير كنتعلموا كمبتدئين ماشي مشكل. اذا نقطع هذا الزائد هذا ونجي نعبر. واش غادي يكفيني هذا العرض هذا؟ واش غيكفيني باش ندير التركيز ديالي، التركيز باش ندير الكميمات ديالي. دابا انا في هذا الخط هذا ديال فين البلاصه فين غادي نوضع اسمو التركيز اللي كيلصق، البلاصه اللي كتلصق مع التركيز غادي نجي نوضع فيها 26 سنتيم. هاد 26 هادي منين جاتني؟ هاد 26 هي باش هبط في الارتفاع ديال الصدر. نترصد مزيان باش تجي عبان بوحدي. هادي كيف قلت لكم كتعبري من هنا حتى لهنا، كديري 26 سنتيم. 26 سنتيم هادي الارتفاع ديال الصدر. الارتفاع ديال الصدر كنحطو في هذا الخط ديال باش نرسم الكمام ديالي. هي هذيك. من بعد كنجي لهنا، هذه البلاصه اللي مسدوده ما كنقيسهاش. البلاصه اللي مسدوده هي هذه. كنجي كنوضع السنتيم ديالي ونحط الارتفاع ديال الصدر. الارتفاع ديال الصدر اللي حطيت انا في الثوب فيه 26 سنتيم. هاد 26 سنتيم فين حطيتها كنهبط 13 سنتيم. 13 سنتيم هذه قاعده. 13 سنتيم ونوضع السنتيم ديالي من هاد النقطه حتى لهادي، حتى فين حطيت العمار ديالي، وندير خط مستقيم. دابا الاخوات المبتدئين راه تتحط كتسطر هاد الخطوط هادو في البدايه باش يجيها ساهل. انا ما كنسطرش، كندير غير من هاد النقطه حتى لهادي ونقسمها على جوج. نقسمها على جوج ونوضع النقطه ديالي هنا في الوسط. دابا هاد الجهه هادي متساويه مع هادي. عاوتاني غادي نجي نقسم عاوتاني هاد الجهه على جوج ونقسم هاد الجهه على جوج. من بعد غتعرفوا علاش انا كنقسمهم غير بالسنتيم باش نربح الوقت دغيا. هذه حتى هي غنقسمها في الاجمال كيجينا اننا كنقسموها على 4. هاد المسافه هي هذه كلهم متساويين. غادي نجي دابا
في هاد البلاصه اللي مسدوده بحال هاد البلاصه ديالكم. باش الكاس الصغيره باش توضح لكم الرؤيه. عندنا ها هي هاد الجهه هادي راه هي هاد التركيز هاد العظمه هادي الا كتبان لكم هادي كنخرج بواحد سنتيم ولا واحد ونص. واحد سنتيم كافيه. وهاد الجهه هادي اللي تحت الابط كندخل بواحد سنتيم ونواصل هاد النقطه مع هادي مع هادي ديال الوسط مع هادي اللي قسمتي لهاد الجهه وندير التكويره ديالي. انا درت الكميمات ديالي. من بعد ما درتهم درت هاد التركيز هاد اسمو. غادي نجي ندير طول ديال الكمام. هاد السيده عندها 60 سنتيم. لا عندها يا ربي 58 سنتيم. 58 سنتيم. غادي نزيد ليها 4 سنتيم ديال لوغلي. ونجي نحط الدوره ديال الكمام الدوره ديال هاد الدوره هادي ديال الكمام. هي بغاتها عريضه حيت قالت لك بغات بقى يطلع ليها الوقت اللي غادي توضى. المهم بغات فيها 15 سنتيم. عندها 30 سنتيم في الدوره قسمتها على جوج عطاتني 15. غادي نزيد ليها واحد سنتيم ديال الخياطه. ديما واحد سنتيم كنزيدها ديال الخياطه. ونجي نواصل هاد النقطه مع هذه مع هذه باش نكمل الكم ديالي. من بعد ما وصلتهم غادي ناخذ هاد المسطره هذه نقاد بها نحفر بها شويه هاد الخط هذا حيت غادي يجي شي شويه منفوخ. كنديروا هاد المسطره هذه باش يجينا الشكل ديالو زوين. يجينا الشكل ديالكم زوين بهذه الطريقه. ونجي نقطع الكم ديالي. بالنسبه للطول قلنا عندها 58 زائد ندير لها انا غير 2 سنتيم 4 سنتيم. ما غاديش نديرها انا عريضه ندير لها غير السوجي ونتني فيها 1 سنتيم ديال الخياطه. شوف ديالي ها هما الكمام ديالي. وجدتهم. دابا غادي نجي باش ندير اسمو الضبطين ديال الامام وديال الوراء. غنبداو ديال الامام. نشوف هاد الطرف اللي تشاطوا ليا غندير بهم الضبطين. نشد هذا
كنشد غير هاد الامام ونحطو على الثوب ونطراسي هذيك التكبيره ديال الامام، نطراسيها. هاد الثوب التبطين راه كيتثنى على جوج ماشي ضربه. نقاد الدوره ديالي الطباشير، نطراسي الدوره ديالي من بعد ما حددت التكويره ديال الاسمو وحددت الكتاف. دابا غادي ندخل فيها بالقدر اللي انا باغياه. انا غير باغا نبطن بها اسمو باش التفينه ديال البياسه. غادي نجمعها دابا. غادي تبقى ليا ديال الورا. حتى هي كنتنيوها على جوج، على جوج ونجي نحطو عليها الوراء ديال الخلف، ونجي نطراسي الخلف ديالي بهذه الطريقه هذه بحال اللي درت في الان. فقط هذيك المحفره وهذه لا، هذيك حفرناها ب10 سنتيم، هذه حفرناها غير 2 سنتيم. غنقطع وغا انا ساليت البياسه الصاله ديال البياسه ديالي، ماشي شي حاجه صعيبه، الواحد غير تكون عنده الرغبه راه غيتعلم ان شاء الله. هادو راه دروس مبسطه باش كلشي يتعلم ويستافد. اذا من بعد ما سالت البصله غادي تبقى لينا دابا